بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم هذه عقيقة ابني عثمان دمها بدمه ولحمها بلحمه وعظمها بعظمه وجلدها بجلده وشعرها بشعره. اللهم اجعلها فداء لابني من النار. بسم الله الله أكبر. اللهم هذه عقيقة بنتي فاطمة دمها بدمها ولحمها بلحمها وعظمها بعظمها وجلدها بجلدها وشعرها بشعرها. اللهم اجعلها فداء لبنتي من النار. بسم الله الله